انا كنحس هاد السينغال، المدرب راه خدا الدبلوم من عند المغاربة هنا وقارنا عقليتنا. واش دابا بالله، دابا السي الركراكي، بالله عليك، اخر تغيير عندك وتدخل واحد وكمان déjà مضروب، هو الورقة اللي بقات الاخرى. عندي سؤال دابا، دول اللي وليد الركراكي ما هضروش معاه، واش انت وليد الركراكي في المغرب ودعم ما بعده دعم للمنتخب، ما عمر شي منتخب عاش هاد الدعم اللي عاشوا هذا. هما الثامن عالميا، هو عندهم القيمة السوقية هما الاولى، لا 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 لا، كيلعبوا وسط الدراري كامل، موجود الاختيارات اللي بغيتي، دعم من اعلى سلطة في البلاد. على انتم شفتوا كيفاش كانوا كيحضروا مواكبات يعني تقريبا الجميع ديال المباريات. ايوا هاد وليد الركراكي اللي عنده دعم ديال السلطة والدعم ديال القجع والدعم ديال الشعب والتيرانات زوينة وعنده التاريخ وعنده القيمة السوقية وعنده اللعيبة، وما داهش وسط الرباط، وسط الرباط. عاد انا باقي راني يدي ليا غدا فين غيدي ليا؟ في الادغال افريقيا سهله.